السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم جدا ومفيد فعلا من التطبيقات، اشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد فعلا من التطبيقات في القناة. عندي اقدر في التطبيقات الحديثة اللي بتسهل لك حياتك اليومية والتطبيقات الفيك وكمان التطبيقات الهاكر. النهارده ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد واسمه تطبيق فايجو باي ادميرال. التطبيق ده مساحته 11 ميجا، محمله اكتر من 100,000 شخص. التطبيق ده خاص بتأمين السيارات. لو انت عندك عربية جديدة او مستعملة او عربيتك بتديها لحد يتعلم عليها او يشتغل عليها، فانت هتحتاج ان انت او بتشتغل انت بعربيتك، فانت هتحتاج ان انت تكون مأمن على عربيتك. مأمن على عربيتك ليه؟ علشان لو لا قدر الله حصل حادثة، حصل فيها مشكلة، العربية باظت، العربية حد خبطك، العربية فيها اي مشاكل، يقدر التأمين او تقدر انت تتواصل مع التأمين بحيث ان هو يصلح لك عربيتك، او لو العربية لا قدر الله حصل لها مشكلة كبيرة او كده يقدر ان هو يغيرها لك. فمن خلال التطبيق ده بتقدر ان انت تأمن على عربيتك، تعمل لها بوليس التأمين، وتشوف المبلغ اللي انت تدفعه قد ايه كل شهر. تختار طبعا بوليس التأمين اللي على قدك يعني، او اللي انت تقدر تدفعها. تقدر تدفع بوليس التأمين مثلا سعرها غالي طبعا، بيكون فيها كل ما البوليسة مثلا سعرها بيزيد كل ما بتكون فيها مميزات اكتر، بحيث ان هي مثلا بتكون شاملة العربية كلها، ان هي ممكن تغير لك العربيه كلها. وفي مثلا بوليسات تانية تقول لك لا، مثلا لو العربيه كلها باظت او كده انا ممكن ادفع لك جزء من التامين، بس مش هقدر ادفع لك تمن العربيه كلها، او مش هقدر اجيب لك عربيه جديده. فده على حسب البوليسه اللي انت بتكون عاملها. لو عامل بوليسه مثلا في اي بي، فدي ممكن تعمل لك تجيب لك عربيه جديده. لو بوليسات عاديه ممكن مثلا العربيه مثلا عملت حادثه والعربيه باظت كلها والعربيه مش نافعه تاني، ممكن يدوك ربع تمن العربيه، نص تمن العربيه، ده اقصى حاجه ممكن يديهولك. مشكلة التطبيق ان هو بيتضمن اعلانات وبيطلب منك الاشتراك وشراء التطبيق، بالاضافة لان التطبيق كله باللغة الانجليزية، طبعا علشان هو موجود في انجلترا او في المملكة المتحدة. بس كده، ده يعتبر ابسط شرح التطبيق بالنسبة للمميزات والعيوب. لو عجبك شرح التطبيق يا ريت تدوس لايك للفيديو. لو عايز شرح تطبيق معين يا ريت تسيب في الكومنت لو شفت ميزة او عيب للتطبيق في اي تحديث من التحديثات القديمة، اكتبها في تعليقات الفيديو. شكرا، سلام عليكم.